ما هو اسم أول هرم في التاريخ؟ خوفو، خفرع، زوسر. عندي السؤال. ما هو اسم أول هرم في التاريخ؟ خوفو، خفرع، زوسر. الثاني. الثاني؟ ايه. خفرع. دوك نشوفوا إذا جوابك صحيح، دوك تقول لنا الشاشة. إذا كان جوابك صحيح تدخلي معنا في السحب تاع الو كويز، وإذا فزتي تربحي معنا بهدايا قيمة. دوك نشوفوا ما هو الجواب. للأسف جوابك خطأ، الجواب الصحيح هو زوسر. خسرتي معنا للأسف، يمكنك المحاولة مرة أخرى. لمن تهدي تحياتك؟ نقدم لك أي أيضا طاقم. شكرا، باي باي. باي باي.